انت اللي باغي تكون architecte، خصك من بعد الباك تدخل une école nationale d'architecture. كاينين 6 في المغرب، كاينه في وجده، فاس، الرباط، مراكش، اكادير et تطوان. جميع الشعب مقبولة الا شعبه الاداب، واقل معدل باش يمكن لك ترشح هو 12. ولكن حضي معايا، هاد 12 كي تنحسبوها 75% المعدل اللي جبتي في ال national و25% المعدل اللي جبتي في ال régional. 12 يلا باش ترشح، ولكن باش دوز ال concours خاصك توصل لواحد العتبه. هذيك العتبة تختلف على حسب السنوات وعلى حسب المدارس، المهم ما بين 13 ونص و 15 ونص. خاصك دوز un concours فيه une épreuve écrite، فيها l'expression écrite، التعبير الكتابي، التعبير الفني. خص يكون عندك مع هادشي ديال الفني et cetera. انا بعدا والو، ما تنعرف والو في هادشي تاع الرسم. وغادي دوز une épreuve de culture générale et bien sûr من غير l'écrit عندك l'oral. مده الدراسة هي 6 سنين. Après 6 ans tu es un architecte. Bon courage.